الدراري délivra ليا بسرعة البرق، ما لقيتش الفرصة باش انني نريكوردي. كن délivrer ب candle وحدة. دخل 12 ميكرو في ال oil في ال YM. بيس هادشي délivra في الزربة. ولكن هادي راه كانت الفوق هنايا، واخا هكا كانت فوق 0.79 0.62. شتي طلعت هنايا، و déjà شفت جوج ديال المرات مركزت عليهم ولقيتهم واخا كيطلعوا فوقها بشويه، كيسدوا الفوق وكيديروا لنا sweep و terminate change change state of delivery، فراه كيديليفريو. شحال دخلت في هاد ال trade؟ 288 دولار تقريبا. بيس 60,000 ريال مثلا، نقولو 60,000 ريال الخلصة ديال ال câblage.